في عالم كتابة الأكواد في مشاكل كده بتتكرر معانا كلنا. النهاردة هنشوف حلين عباقرة لواحدة من أشهر المشاكل دي، إزاي ننظم عملية إنشاء الكائنات أو الأوبجكتس. هنتكلم عن اتنين من أشهر الكرييشنال ديزاين باترنز وهم السنجلتون والفاكتوري. السؤال ده أظن كلنا بنسأله لنفسنا، إزاي الكود بتاعي ما يبقاش مجرد شغال وخلاص؟ لا، إزاي يكون مرن، سهل في الصيانة ونظيف ومقروء، وبالذات عند نقطة إنشاء الأوبجكتس. هنا بتبدأ تعقيدات تظهر. طيب خلينا نبدأ بأول نمط معانا النهاردة. هو نمط متخصص في سيناريو ممكن يبان محدد لكنه مهم جدا. لما تكون محتاج نسخة واحدة بس من كائن معين في السيستم كله، واحدة بس، ما ينفعش يبقى فيه غيرها. تخيل معايا كده، عندك اوبجكت مسؤول عن الاتصال بقاعدة البيانات. لو كل جزء في السيستم بتاعك راح عمل انستنس جديدة وفتح اتصال جديد، ايه اللي ممكن يحصل؟ استهلاك رهيب للموارد، مشاكل تزامن، يعني من الآخر فوضى. ازاي نضمن ان في اتصال واحد بس هو اللي بيخدم الكل؟ الحل هنا هو السنجلتون. بكل بساطة النمط ده بيقفل الباب على أي محاولة لإنشاء أكتر من انستنس. بيضمن لك إن الكلاس دي ليها كائن واحد بس، ويدي لك زي بوابة موحدة أو نقطة وصول عالمية توصل بيها للكائن ده من أي مكان في الكود. طيب الكلام ده بيتعمل ازاي؟ الموضوع كله في 3 خطوات بسيطة ومباشرة. أول حاجة، الكونستراكتور لازم يكون برايفت. ليه؟ عشان نمنع أي حد بره الكلاس دي إنه يعمل منها نيو اوبجكت. تاني حاجة، بنعمل متغير ستاتيك جوه الكلاس عشان هو ده اللي هيشيل النسخة الوحيدة دي. وأخيراً بنعمل دالة بابليك ستاتيك تكون هي البوابة الوحيدة اللي بترجع لنا النسخة دي كل مرة نطلبها. طيب بصوا معايا كده على الكود ده شكل الكلام اللي قلناه. شايفين كلاس الداتابيس كونكشن؟ شوفوا ازاي الكونستراكتور معمول برايفت، دي أول وأهم خطوة. وبعدين بصوا على الميثود اللي اسمها get instance، هي دي العقل المدبر للموضوع كله. بتعمل تشيك، لو الانستنس مش موجودة بتعملها، لو موجودة بترجعها على طول. بسيطة ومحكمة جدا. والنتيجة أهي واضحة جدا. مهما حاولنا نعمل كول لجيت انستنس، النتيجة واحدة. المتغيرين connection 1 و connection 2 مش بس قيمتهم زي بعض، دول هم حرفيا نفس الاوبجكت بالظبط في الميموري، وعشان كده المقارنة بينهم بترجع true. مفيش غير نسخة واحدة وبس. إذن السنجلتون ده مثالي للموارد المشتركة اللي محتاجين نوصل لها من أماكن كتير، زي الداتابيس كونكشن أو الابليكيشن سيتنجز. تمام، كده شفنا إزاي نتحكم في عدد الكائنات. طب ماذا لو المشكلة مش في العدد؟ لا، المشكلة في نوع الكائن اللي محتاجين ننشئه. هنا بقى بيجي دور النمط التاني، الفاكتوري أو مصنع الكائنات. خلينا نتخيل إننا بنبني نظام شحن، وبناء على اختيار المستخدم النظام محتاج ينشئ يا إما object من كلاس car أو object من كلاس truck. إزاي نكتب الكود اللي بينشئ الكائن المطلوب من غير ما نربط الكود الرئيسي بتاعنا بشكل مباشر بالكلاسات دي؟ أول حاجة بتيجي في بالنا كلنا هي الاف إلز أو السويتش ستيتمنت الطويلة، بس كلنا عارفين إن دي وصفة لكود معقد وصعبة في الصيانة مع الوقت. كل ما نحب نزود نوع مركبة جديد لازم نرجع نعدل في نفس الاف إلز بلوك ده، وده بيخالف واحد من أهم المبادئ في التصميم وهو الأوبن كلوزد برينسبل. نمط الفاكتوري بيحل المشكلة دي بذكاء شديد. بدل ما الكود الرئيسي بتاعنا هو اللي يبني الأوبجكتس بنفسه، هو بيطلبها من مصنع متخصص. الكود بتاعنا بيقول للمصنع أنا محتاج عربية، والمصنع هو اللي بيهتم بكل تفاصيل إنشاء الأوبجكت ده. وبكده الكود الرئيسي مش محتاج يعرف أي حاجة عن إزاي الكار بتتعمل من جوه. والفرق يعني الصورة بتتكلم عن نفسها. شوفوا على الشمال الكود المعقد المتشابك بتاع الاف إلز، وعلى اليمين سطر واحد نظيف، سطر واحد بيقول للمصنع هو محتاج ايه. النظافة والمرونة هنا في مستوى تاني خالص. طيب بنبنيه إزاي؟ أول وأهم خطوة هي وجود واجهة مشتركة أو انترفيس، هنا اسمها vehicle. ليه ده مهم؟ عشان الكود اللي هيستخدم الأوبجكت دي ما يهموش هي كار ولا تراك، المهم إنها vehicle وليها نفس الخصائص. بعدين طبعا بنعمل الكلاسات الفعلية اللي بتنفذ الواجهة دي، وده بقى قلب الموضوع كله، الفاكتوري كلاس نفسه. هو ده اللي بيتمركز جواه كل منطق الإنشاء المعقد، هو اللي بيحتوي على الاف إلس اللي كنا عايزين نهرب منها، وبيقرر أنهي كائن يرجع بناء على الطلب. وهنا بنشوف القوة الحقيقية للنمط ده. الكلاينت كود، يعني الكود اللي بيطلب الكائن، بقى معزول تماما. كل اللي بيعمله إنه بيكلم المصنع ويديله سترينج بسيطة بالنوع اللي هو عايزه. المصنع بقى يتولى الباقي. ده هو الدي كابلينج أو فصل الاعتماديات في أبهى صورة. ودي أكبر ميزة بجد. بكرة حبينا نزود نوع جديد، مثلا موتور سايكل، هنعمل إيه؟ بسيطة، هنضيف كلاس موتور سايكل جديد ونروح للمصنع نضيف فيه else if بسيطة. هل هنلمس الكلاينت كود؟ أبدا، هيفضل زي ما هو. وده تطبيق مثالي لمبدأ الأوبن فور اكستنشن كلوزد فور موديفيكيشن. ممتاز. بعد ما شفنا النمطين دول بالتفصيل، ايه الخلاصة؟ ايه الفرق الجوهري بينهم وامتى نستخدم كل واحد فيهم؟ الخلاصة في كلمتين، السنجلتون كله عن التحكم والقيود، عايز يضمن ان في نسخة واحدة بس، انما الفاكتوري كله عن المرونة والعزل، عايز يفصل اللي بيطلب الاوبجكت عن عملية انشاء الاوبجكت نفسه.
واحد للتحكم والتاني للمرونة. وده يوصلنا لآخر وأهم نقطة. فكروا كده في الكود اللي بتكتبوه دلوقتي أو في المشاريع اللي شغالين عليها. فين الجزء اللي فيه كائن لازم ولابد يكون منه نسخة واحدة بس؟ وفين الجزء اللي بتلاقوا فيه if else طويلة عشان تحددوا نوع كائن هيتم إنشاؤه؟ المشاكل دي موجودة في كل حتة، ودلوقتي معانا أدوات قوية جدا عشان نحلها بشكل نظيف ومنظم.